طيب دكتور، اللي بالليزر، اللي تغيير لون العين بالليزر، هذا شلون يتم؟ هذا يتم بليزر عادي، احنا نستعمله لامور اخرى. هسه هم دا يستعملوه بحيث يضربون الميلانين، ال pigment مال القزحيه او الصبغه مال القزحيه فتتطشر، تطلع من القزحيه وهاي الجسم ياخذها ويتبدل لون العين ويا مرور الزمن. بس هاي تسبب التهاب قزحيه همينه وتسبب امور نفس الامور اللي حكينا بيها. طبعا الى ان تثبت علميا، احنا ما نقدر كاطباء ما نقدر نسوي عملية بدون اكو evidence، يعني اثباتات علمية تقول هاي العملية انه هي عملية تصير امنه يعني. امنه آمنة. بدون مضاعفات. او احد سواها قبل ونجحت يعني. لا، هي مرات تسويها انت، تسوي يعني شنو، مرات يسووها وتنجح وانت تقعد ويا هذا الشخص ويقول لك والله اني غيرت لون عيني وزين، بس هي تداعياتها ما تصير راسا، تصير ورا سنه، سنتين، ثلاثه، لان هاي الخلايا يحتاج مثلا كم سنة الى ان تتاذى. مثلا اذا انت عندك فد 2000 خليه قرنيه او 2500، ويا الوقت 2500 تصير 2000، 1500، الى ان توصل 1000 تبدي تبين المضاعفات مالتها.